مسكاجروي ده إنه ولا بني سوني كتاب رحلة في زمن النوبة لمنون تاب برضو نفس تلها بنير مرة جوكم من جسو وقتي كان يعني كلب شيء تطور هجروا لمنون كان كلب شلقوا إلى بدايل تاني جلي كتشلا يقوم برضو تا رحلة نولكا سيرتون بداية سنة خزانة تون أوكسان لندي ألو باخرجا عمداغا جو أدسان دبودلا إن دبودل تون دهميت لين نجاجنا من وفاني إما اللي ترين أن اللي ملك طبعا ترفاي داجين أما أن أبركون أن مولا إنكا يعني كرين دبودل تون لو وفاني جبلنا أن شدة مولا إنكا ما نتوني ولا إن نزرع نقردية إمون نوغريلين زرانشيلين إن كل فين وفين الشجرة إن لمنجين كده إن كل شجرة فيها فين يعني تاي ما زرتني أنا لا يكبون الشريعة لكن أجبت شاين لكن الجون حاجة كنا كم نن داوي تنيلا تنوغري جون بهايمي جون تايمون أي مكاني كير ديبوتا دسان دهميدل توشان دهميدل تون ديبولا مفاني جر في ديجا منا نجاجناول تورون نجاجناول تون كلبشة النجاه جنان كلبشة الجون بوابة دارين إن بوابة قد دناني سهل منكم يعني تريني كون إنين دور جون بوابة كلبشة نقد دنا وقتها يعني نور كفدك السان الحمد لله السلامة يا حجر السلامة يا جوني سمداك سنة يعني نقول الله ترين تدن دوغا هيكاغي سيجن إن مراك بيغا من غير نقدر من جويريا وكذا يعني نقدر بالذات كاتشكوغا يعني حجر السلامة إننا ونطلع حجر السلامة حاجة بينا هي من لا يقدرن أمن تو صخريرة إنتاني يعني سهل وقد تكملنا إن دوجك هو نور كحمد لله وكذا فإن كلب شنان مدخل كلب شلتورون كلب شلتون إمبركاب الجوان إمبركاب التون لا إمبركاب التون كلب شلتورون كلب شلتون أبهور جوان أبهورين مرواولين مريالين جرف حسين قرشالين كشتمنا شرقلين غربلين دكلين علاقيلين قورتلين محرقلين سيالين مضيقلين سبولي إما الليلين يرى ما توكين الكليه كلين سبونا هرطوني دا أرابلين الكلين سبولين واد العربلين شاتورمالين سنغاريلين كروسكولين مالكيلين إن أنغفان غنبارو أرابيرين الكلين أرابيرين نهر رغون راتولا كروسكولين أبو حندلين ديوانين توماسلين ديرلين إبريملين قصر إبريملين إبريمون تينو نهلو منجون قصر بريمون متون حلوة جنينالين أنيبالين مصمصلين توشك شرقلين غربلين أرمينالين أبسمبلين فريغلين غستولين أريندانين آخر نجاي أريندان ولا غوني متلوغو بلان المنو ترى ملل يعني إن غنا بيتنا الصادفين بلين دارك كرامة دارين أزوي دارين أنا الويد طبعا ملل من أجاونا بلين كم من أجاونا كرامة من أجاونا ديور ده كان من أجاونا إما لك ترمن جافين
تكون إذا تنون داكن تاني لكن ترينا حكي الله إذا حاجة مسلكا بنين يعني قاعدة دارنين غورتلا من داريلا جروي ملرنا بس إدي سولا نجدا شمناين إدينا نلوناين نغير ويكون أن ويريد توني نغير زول يكون نغير ويريد توني من يكون جمعوني تا إربلو ناين نغير أن انجين يعني ويريد توني وجه إدي غاقونجي نغاو كده ترينا أو ودان طولاق يكا مندران طولاق يكا أو ديواني أو حاصل ترينا جلا شارتونا دمرنا نين بروينا غونجا كاو كده فإذا فرجوا غونين بروي شالوك من جاو كروكوي ورا وشاين ناغا إذا رياغا فإذا تنغير بسان غوني كاتش سنين يعني نتشن أدمرنا نسكر يعني ndo haslahin ane manuda komene ingon teba manu admiri la فمن ضمن برضو ترينا حكي لي يعني اگر اسكيرو نغرا يعني حاجه كسكروسا تانيو جروين يوتاني غويدا كجيتان نليا اسكي سوم نغرا يعني نسكي سوم نغرا تونجو حاجه جنروين ingon طبعا يعني تلا تباين يعني إنه بيقول أيلومني عباني محمد ريال عباني يعني إنه بيقول تباين إن أماني يعني مش عارف يعني من عباني إن تباو نيل الله ويقولوا حزيجنا نقولنا إن يعني نشيد ومحتاجين تانترينا إن حاجة ولا حاجة لدين ترين نكماني فإن أجبدا كنت كتري فالمهم تاهل سنين ملي أدندان طبعا دوبكم أدندان إنغون ترجونا هيركن لكن دوبكم آخر رحلة تاني أرمين كلمنون أرمين كلا تونغوني تاني قويتسن تكون إذن تنغوني فإما لله إن رحلة لنا حكي لي كرت بيها يعني إنه بيقولنا إن إسلام التوشيني فإن إسلام التوشي وقتها يعني ترشوبة ونكر دائما إن 2000 سنة يعني الغون ميلاد نوولا توني يعني بيقول أن حضارتني إركتني ترينا أن سكرا يعني سيني يعني فرعون يقولنا ترينا أن سكرا قرب سيني تاريخ تنو فايدة أجن إن تاريخ كون طبعا دي راس كدوا بني رايمون لكن إن نهر ترويدا من حكين إن تاريخ فرعون نهر نوبيغو نهر كر رومانا من سن بطالما تري نهر مسيحيون هربون مسلمين هربون السانوفاني الدنيا اورا قريت تهيلي لكن مهم توري إن مسيحيون هرا مسيحية التونا دميرنا أن كريم إسلام التوشينين إن كده كلامنا أن يعني أقدر هبانيي لأن إن الإسلام التوشنا سنة كاملة منه سنة 1200 و 1220 1221
صلاح الدين الأيوبي نكرة يعني إسلام الأدم الهدى الشرية كنت نان تنّا كيدرون الوتيرة أساسي يعني نو بيجوجا إسلام الفلة الشرية تا إنغون تري ناو سنين تنّا كيدرون إننا ولا طبعا إن إسلامنا نظهر سين بدايات الاتفاقية البخت جاية إنه تاني جسن نوبيوغون مسلميغوني يعني الأساس إن نوبيوغون إندوتون دهب منون بخورة منون يعني اتفاقية موجبة له مسلمين يعني المسلمين أن إندو نوبنا أن الكلكتش كواني وإن أن تدمباني منك يعني أمانو ترين عندك أمانو ترين تيجك إن كراه برضو نفس الكلام إنه بيقول أن ما ترجعوا لقوم برضو نفس المعاملة لو عملت كنايا لكن إن دك كله يعني إنه بيقول أن إن نهر اتفاق البخت نهر يعني كده كون يريد تيجي قسم جميع كده تيجي نكون يعني كده كدوشة ترد دارون ولا يعني على طول إنجر إن اتفاقية ذات تانية هيكون طوالي كده إن كده يعني دنيا إن كان الإسلام توسبي ده يعني هجرات يكودارون المملوكين ياميغا بني هلال كوي وبني سليم من دو كده كلو جينا وقت إنغا تركاتش كسا فإن دكاتش سنة يعني عصر المملوكي لمنون عصر المملوكي نهر قونا عثماني يقولين فإن دو كل مدي سنة سوان إن دو تونغو ويران إنغير مثلا تا إنغير نوغة تريونا وقت جو جاني نارتاون أرضي جانجا إنغو يعني بالضبط سنة 1315 آخر ملك نوبينان مسيح التوني يعني أسيرة كرترين دم سنين ترين هربا جاي إسلام كده كده وسات ولا النوبي يقولوا إنين باتون قرن 14 كون يعني 15 كون 16 كون نوفاكله نو بيقولنا قرقولي لغاية إنهم خلايا كاونا إنهم حامية كاونا إن فترة الويدة بغاية يعني كشن إن مماليكي عثماني قونا إن عسكري كريم محميات لا جنان أنا دولة تونا منن بلقانة تونا منن أكرادل تونا منن ألبانة تونا منن بوشناغل تونا منن بوسنال تونا منن مجرى تونا منن تركيا تونا منن إما الليلي إبريم لاجسان دري لاجسان جزيرة ساي لاجسان إن ملك طبعا دمتا كوكوني البنا هديكوغا عبد الله بن سيمبو غينا إن عبد الله بن سيمبولين أول ملك مسلم يعني مملوك يقولون أن عين سيني إن يعني إن آخر ملك نوبي مسيح النهرة عبد الله بن سيمبولين أول ملك نوبينا نوبينر كحكموي كير إنهم نوبيونا نيدا جاين إن السلطان عثماني نانه ترينا ناقي دتشكو من أجل كسا كشافي جايا إن كشافي جونا يعني
وين الساكة مثلا هم دقايق كلا قلين لكن أهو يعني آدم لقى حكم جولين أو سلطان عثماني ناني والي لمنون تعلمنا عند رايبا حكومة إما لك أو كنولي إما لك يعني سنة 1889 وفاني كيرين الثورة المهدية نان زهر سنة تشكين وفان خشة إن تشكيل طبعا عبد الله تعايشين عنه أو ود النجوم من لين ود النجوم من ديك السنين تلقون يعني تشكي ذاته يعني مقامي كاولاكسن آدمي يعني ديوكو غايا وكده طبعا إذا كشافين عنه موضوعي 300 سنة قالك استمرون يعني كان متمم يعني حكم يعني عثماني قوي من أنه تكملة لمن عنده كشافين أنه إن تركن كاشيني إنون دعون يعني لحد سنة 1898 وفان وده إنجليزي يكون كاشيني إنجليزي ممكن حكم سن منطقة الكرد وكسان كنترينا إن خزان أول كاوسين إن خزان أول كاوسين أبو أنت يعني مصر كان خدمة ليا يعني بين الوقت يعني فداني أو أرد ورتكي دير منكم أنت آدمي وناديان إنن أردتون ثابتة إن أردنان ثابتة إن الليلة تري من يعني إكسنة أمان أحتاج كذا كهوش كذا كأردتو هزودر آدمينا زيد الله إن دور كنت خزان أو سنين سنة 1898 إن أهرتنا قوان سنة 1912 تعلية وتجاوسن لكن إن تعليق ترينا قاولي نوبيو قدرجو إن كنت أيلمنا بين لا إن محمد رياض فايدة قدم برضو إن تعليق ولا إركدية اللي دفون كدون 1902 توني تاني كر على سنة قوم 1912 إنهم برضو تا أول نيجون 10 خورا كديكرون تاني مرة نيجون 10 خورا برضو تا كديكرون تا ما توكي نركي ملة دفن إن مرتين كرتوس كتير 1933 نكر فريتشان كينر كيلتورون إبريما غفاني إندو يعني آدمي كذا كدوران اللين إندو توني نتر توچينانين يا كالو تلجونانين يا أوروتير كيرينانين الملكون طبعا مصر دورية فإن ترينا حكيلا أو ترينا بانيلا سنة 1811 راين إبراهيم باشا كشتمن الكرتيغونين عالمين مالوتونا الواحد جكوي يعني مذبحة المماليك كاوسينا وكذا إن عالمين غتير كشنا إن وسوان غتيرة يعني مراد أبو إن كشابي وين البتشا كولين ويكون دونغولا تريوسا ويكون محسكة تريوسا ويكون يعني كل يركبوا قريدة يعني كنت لنا إن كشافي ونقول أن موضوع مني كريدة تاني لغان دورة حكي لغة قون يعني فدي تشانشي لنين متوكي لنين عربي لنين لكن تككده كحير دا قوين متوكينان إندو يعني كالوغون أوروغونا وفكتن لغون فدي تشانشينان لو هيرين تككلو دا قوي ولا إربكمون منين حصل سينا
تبالي جون برضو لكن يربكمون برضو دوان وانا بنين يعني تلا سلة أولية فديتشانكيني له ولا متوكيني له برضو إن وان يربكمون لأن بني دي دارين دي كون بني سان كل واحد بني لا اجتهادات لكن اسكا إنا ألو دامو تاني ترينا إن كتاب لا بني ويعني كتابه كونا شريرة كتاب بايكانون والكداو كيلين آدم يعني ديك إربين كيلين كل ما آدم يعني ديك إربيكانوني يعني ننترينا أو وين نتبعي كتاب التوني يعني كتاب باجان كوغويا جملين دولا جانور يا موضوع ملين دولا جانور لكن إني كتابي حكاية إنون كمون إن دوغون كي يتجلوه أفيون الوي